السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديدة اللي غنتعرفوا فيها ان شاء الله على واحد لا نوسيون ماتيماتيك مهمة من الشابيتر ديال ليتود دي فونكسيون واللي هي لا نوسيون ديال لوبتيميزاسيون او بيان لا ريشيرش دي زيكستريموم. مي قبل ما ندوزو للقواعد والامثله اول حاجه نبغيو نشوفوا هادشي غرافيكمون كيفاش داير باش نفهموا بالضبط شنو كنقصدوا بلي زيكستريموم وشنو كنعنيو ملي كنقولوا لوبتيميزاسيون. الوغ لي زيكستريموم تو سامبلومون هما هادوك لي فالور اكس اللي كتوصل فيهم الداله للقيمه القصويه ديالها او القيمه الدنويه ديالها. الا شفنا هذا المنحنى هذا اللي مثل في هذا المعلم ديال لا فونكسيون سميتها اف، الوغ هنايا لي فالور اللي كتوصل فيهم الداله الماكسيموم او بيان المينيموم، كاين عندي هاد لا فالور اكس 1 كتوصل فيها الداله الماكسيموم، كاين عندي لا فالور اكس 2 كتوصل فيها المينيموم، وكاينه لا فالور اكس 3 كتوصل فيها عاوتاني ماكسيموم، وكاينه لا فالور اكس 4 كتوصل فيها الداله اون فالور مينيمال. داكور، ولكن هنايا بيان سور كيبان لي بلي كاينين عندي جوج ديال لي ماكسيموم وجوج ديال لي مينيموم، اي كيبان لي اوسي كو كاين واحد الماكسيموم كبر من الماكسيموم الاخر، يعني الماكسيموم كبير فيهم كاملين وكاين المينيموم هو اللي صغير فيهم كاملين. هنايا غادي يفو ديستانغي اونتر دو تيب ديال لي زيكستريموم، هما لي زيكستريموم جلوبال اي لي زيكستريموم لوكال. شنو كنقصد بلي زيكستريموم لوكال؟ يعني هادوك لي زيكستريموم دونك المطاريف اللي كاينين عندي غير في ان سيغتان انترفال، غير في واحد المجال معين، قيمه قصويه ودنويه غير في واحد المجال. ولكن لي زيكستريموم جلوبال هما دوك لي زيكستريموم اللي كيكونوا عندي في المجال، يعني فاش معرفه الداله باكمله. دونك هنايا نقدر نقول باللي دونك نديرو نوتيو دي كونكلوزيون. لا كونكلوزيون الاولى سي كو x1 مثلا اي x2 ولا ماشي x2 اي x4 x1 مع x4 سون دي زيكستريموم. دونك شنو نسميوهم؟ هذا وهذا غيتسموا دي زيكستريموم اللي هما جلوبال. بالنسبه لاكس 3 و بيان اكس 2 اي اكس 3، يعني هذا الماكسيموم هذا المينيموم الصغير وهذا الماكسيموم الصغير سو سون دي زيكستريموم اللي غنسموهم بيان سور لوكال. داكور، مزيان. غنشوفوا دابا الا جينا نهضروا على هذه اكس 1 بالضبط هو سي ان اكستريموم، ولكن بالضبط واش هو ان ماكسيموم بيان ان مينيموم؟ هو سي ان ماكسيموم. علاش؟ حيت الداله كتوصل فيه القيمه قصويه. الوغ غادي نكتب هنايا اكس 1 est un maximum local ولا global؟ bien sûr غادي يكون global. d'accord، est un maximum global. alors que مثلا بالنسبه ل x4 est un donc x4 يعني هذا c'est un minimum bien sûr est un minimum اللي هو aussi global. علاش global؟ لانه هو الصغير في لي مينيموم كاملين. الوغ من هنا غادي نقدروا نفرقوا بيناتهم. لي ماكسيموم جلوبال هما لي هو داك الماكسيموم اللي كبير فيهم في جميع لي ماكسيموم. المينيموم جلوبال هو داك المينيموم اللي صغير فيهم كاملين. سي بون. دونك دابا ندوزو لي بروبوزيسيون، نحطوا القواعد اللي غنوليو نخدموا بهم، عاد ندوزو للامثله. الوغ غنديروا هنايا بروبوزيسيون سوا اف une fonction dérivable en x0. دونك اول حاجه هاد الداله خصها تكون قابله للاشتقاق في x0. مزيان. دونك غادي نديرو هنايا ما يسمى دونك واحد القضيه كنسموها كونديسيون دوردر 1. الشرط الاول كونديسيون دوردر 1 سي اف بريم ديال x0 كتساوي صفر، إلا كانت المشتقة عند هذا العدد x0 كتساوي صفر، alors on dit que x0 ما نزربوش ونسميوه سي ان اكستريموم، كنسموه ان كونديدا مرشح. يقدر يكون اكستريموم يقدر لا، كنسموه ان كونديدا. دونك كو x0 est un candidat مرشح، ou bien كيسموه حتى ان بوين كريتيك. داكوغ، دونك عقلوا على هاد التسميات هادو لان بارفوا كنلقاوهم في دي بوليكوبي مش مختلفين. بوين كريتيك ولا كيتسمى حتى ان بوين ستاسيونير. داكوغ، هذه لا كونديسيون دوردر 1. لا كونديسيون دوردر 2 الوغ كونديسيون الثانيه
الشرط الثاني شنو هو؟ دونك هذا الشرط الاول، هذا الشرط الثاني. سي دونك هنا غادي نزيدو جوج. سي اف سكوند ديال اكس 0 خرجت ليا كبر من الصفر. دابا ملي كنلقى داك الكونديدا اكس 0 راه ممكن تلقى بزاف، ماشي بالضروره يكون غير واحد، ممكن تلقى بزاف. كتمشي كتعوضو في المشتقه الثانيه ديال الداله، يعني خصك تحسبها. الا لقيت باللي عوضت في المشتقه الثانيه ولقيت شي حاجه موجبه، اش كنقول؟ الوغ هنايا ديريكتومون اكس 0 est un minimum. هذا الا عوضت في المشتقه الثانيه ولقيت شي حاجه موجبه. نشوفوا الحاله ديال سي اف سكوند ديال اكس 0 خرجت ليا شي حاجه سالبه. الوغ في هذه الحاله راه باين غادي نقولوا غادي يكون ان ماكسيموم. الوغ اكس 0 est un maximum. دونك هادو هما القواعد اللي غادي نبقاو نخدموا بهم. نتمنى ضبطوهم معايا مزيان وتعقلوا عليهم. ليطاب الاولى باش كنلقاو لي زيكستريموم هو اننا كنخص نشوف هادوك لي زيكس زيرو اللي كتنعدم فيهم المشتقه الاولى، يعني كنحل المعادله المشتقه الاولى ايكال زيرو، غنشوفوا كيفاش كنديروا ليها. ملي كتحل ديك المعادله كتلقى ما يسمى لي كونديدا او بيان لي بوين ستاسيونير. هادوك لي كونديدا ماشي بالضروره دي زيكستريموم، حتى نفيريفي بلا كونديسيون دوردر 2. اش كندير؟ كنهز هادوك لي كونديدا اللي لقيت كنعوض كل واحد فيهم في المشتقه الثانيه. الا لقيت شي حاجه موجبه راه كنقول كو اكس 0 est un minimum. الا لقيت شي حاجه سالبه كنقول كو اكس 0 est un maximum. دونك هادشي نقدروا نديمونطريوه الا بغيتي وسهل بزاف. والا عوضت ولقيت زيرو في هذه الحاله اون بو ريان كونكلور. نتمنى تكون القاعده واضحه، ندوزو بالضبط للامثله باش نتمكنوا من هادشي مزيان ونفهموه مزيان. كي ناخذوا المثال الاول دونك كيقولوا لنا اوبتيميزي لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي اكس اس 3 ناقص 3 اكس كاري على جوج زائد جوج اكس. المطلوب نوبتيميزيو هاد لا فونكسيون، يعني بصيغه اخرى نلقاو لي زيكستريموم ديالها. شنو هما لي زيتاب اللي خصنا ندوزو منهم؟ كاينين جوج ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب هي لا ريشيرش دي كونديدا اللي كتسمى لا كونديسيون دوردر 1. الوغ اولا لا ريشيرش دي كونديدا ou bien des points critiques ou bien des points stationnaires. دونك كلهم هادو تسميات لنفس الحاجه. الوغ لا ريشيرش دي كونديدا كيفاش كنديروا ليها؟ اول حاجه كتكتب هنايا اف بريم دو اكس ايكال 0، يعني شكون هي اف بريم دو اكس؟ هي البريم ديال هادي. دونك كنحسب البريم ديال هادي اكس اس 3 على 3 ناقص 3 اكس اس 2 على 2 زائد جوج اكس بريم كتساوي شنو قلنا؟ كتساوي زيرو. ديما كتحط البريم ديال هادي كتساوي زيرو، يعني البريم ديال هادي شنو غيعطينا؟ دونك القواعد الاشتقاق راه شرحتهم ديجا من قبل، كلهم كاينين في لي ليان ديالهم في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو اللي هنا. الوغ الاشتقاق ديال هادي غيعطيني 3 اكس اس 3 على 3 ناقص 6 اكس على جوج زائد جوج كتساوي صفر، يعني 3 اكس على 3 دونك غتمشي تبقى اكس اس، دونك هنا اس 2 بليتو اس 2، دونك 3 على 3 كتمشي كتبقى اكس اس 2 ناقص 6 اكس على جوج غادي تعطيني ناقص 3 اكس زائد 2 كتساوي صفر. دونك هنايا شنو كيخصني ندير؟ فوالا كتبان لي كاينه معادله هنايا من الدرجه الثانيه كيخصني نحل هذه المعادله. بيان سور هنا عندي الدرجه الثانيه دونك راه باينه الطريقه باش نخدموا اللي هي دلتا. دونك غادي تطبقوا دلتا وغادي نحلوا هذه المعادله هذه. بيان سور انا ما غاديش باش نربحوا الوقت، المهم دلتا راكم كتعرفوا ليه. ديريكتومون ملي غنحلوا هذه المعادله غادي نلقاو باللي عندها جوج ديال الحلول اللي هما اكس واحد كيساوي واحد اي اكس جوج كتساوي جوج. هادو هما جوج الحلول اللي غادي نلقاو. تفهمنا؟ الا درتو الدلتا ولقيتو الحلول غتلقاو هاد لي دو سوليسيون. دونك هادو هما لي بوين كريتيك او بيان لي كونديدا. كتجي ليطاب الثانيه نعرفوا شكون فيهم ماكسيموم وشكون فيهم مينيموم. الوغ شنو هي هادي؟ سي لا ناتور. دونك ثانيا لا ناتور او بيان لو تيب دو كونديدا. الوغ باش كنحدد لا ناتور دي كونديدا يعني واش ماكسيموم ولا مينيموم كيخصني نحسب لا دوزيام ديريفي ونعوض فيهم هاد الكونديدا الاول والكونديدا الثاني. اون اف سكوند دو اكس كتساوي اف سكوند يعني المشتقه ديال المشتقه الاولى. ها المشتقه الاولى شنو لقينا فيها؟ اكس كاري موان 3 اكس بلس 2 بريم اللي غتعطيني 2 اكس موان 3. هذه هي المشتقه الثانيه. دابا غيخصني نعوض فيها كل واحد من هادو باش نعرف واش ماكسيموم ولا مينيموم. نبدا بالاول. بور
x1 كيساوي واحد اف سكوند ديال واحد غتعطيني الا عوضت بواحد شنو غادي نلقى؟ غنلقى جوج في واحد اللي هي جوج ناقص ثلاثة هي ناقص واحد. دونك لقيت ناقص واحد شي حاجه صغر من صفر. ملي كتكون المشتقه صغر من صفر كنقولوا هذاك اكس زيرو ايت ان ماكسيموم. دونك اكس 1 كيساوي واحد ايت ان ماكسيموم ايت ان ماكس ديريكتومون. غندوز للثاني يعني غادي ندير بور x2 ايكال شحال لقينا في x2 لقينا فيه جوج ديريكتومون اف سكوند ديال جوج شنو غتعطيني؟ عوض بجوج. جوج في جوج 4 ناقص 3 هي واحد. واحد راه موجب دونك il présente هاد لو x2 il présente un minimum. دونك x2 اللي هو جوج est un دونك est un max. دونك هنايا امين. وهكا كنكونوا لقينا لي زيكستريموم ديال هاد لا فونكسيون اوبتيميزاها. كي بارفوا كيقولوا لنا كيعطونا اون اوتر كيستيون كيقول لك ملي تلقى هادوك لي زيكستريموم عطينا لا فالور ديالهم يعني شحال كيسواو. توت سامبلومون شنو كدير هنايا؟ هلا غادي ندير هنايا لا فالور دو اكس واحد راه هي شنو؟ هي اف ندير قدامها سهم ماشي تساوي هي اف ديال اكس واحد. تو سامبلومون القيمه ديال اكس واحد راه هي اف ديال اكس واحد سيتادير هي اف شحال هو اكس واحد؟ هو واحد وهي اف د واحد. وكتمشي كتحسبها هنايا اف ديال واحد حسب الصوره ديال واحد داك العدد اللي لقيتيه في لافان هو لا فالور ديال هاد ليكستريمون اللي خدمنا عليه. نتمنى يكون المثال واضح. ندوزو نخدموا مثال ثاني اللي مخوض من الامتحان ديال السنه الماضيه ديال كليه الاقتصاد باكادير باش نزيدو نتمكنوا من هاد الطريقه مزيان. دونك المثال الثاني عندنا فيه اون فونكسيون اكسبونونسيال كيقول لنا اوبتيميزا لا فونكسيون اف دو اكس ايكال اكس كاري اكسبونونسيال موان اكس. دونك كيف قلت هذه مخوذه من ليكزامان ديال كليه الاقتصاد باكادير. الوغ هنايا اول ايتاب سي لا ريشيرش ديال لي كونديدا او بيان لا ريشيرش ديال لي بوين كريتيك. كيفاش كنديروا نلقاو هاد لي بوين كريتيك؟ كنحلوا واحد المعادله. اش من معادله؟ اف بريم دو اكس ايكال زيرو. يعني شكون هي اف بريم دو اكس؟ هي البريم ديال هادي. دونك اكس كاري اكسبونونسيال موان اكس بريم ايكال زيرو. وكنخرج المشتقه ديال هادي. تفكروا معايا هادي فيها جداء تعبيرين بجوجهم فيهم الاكس. الوغ لا ديريفي ديالهم كيفاش غادي تخدم؟ غتخدم بالقاعده ديال يو فوا في. فهمنا؟ الوغ غادي ندير هي شنو؟ هي اكس كاري بريم فوا اكسبونونسيال موان اكس زائد اكسبونونسيال موان اكس بريم فوا اكس كاري. اش كتساوي؟ كتساوي صفر. دونك بالنسبه لهاد القواعد الاشتقاق راه شرحتهم اون ديتاي في لي فيديو بريسيدونت اللي غادي تعطيني. دونك هنا جوج اكس اكسبونونسيال موان اكس هنا غتعطيني موان اكسبونونسيال موان اكس فوا اكس كاري اللي كتساوي صفر. بيان سور كاين التعميل هنايا ضروري نعمل باش نسهل عليا الحساب. الا عملت غنعمل بجوج اكس اكسبونونسيال موان اكس غتعطيني عامل شنو؟ عامل الواحد ناقص لا بليتو ما نعملش بجوج. جوج ما غاديش تكون غادي نعمل بغير اكس اكسبونونسيال موان اكس عامل جوج ناقص اكس كتساوي زيرو. الوغ هنايا شوفوا شنو عندنا جداء تعبيرين كيسوا صفر. يعني شنو؟ يعني واحد فيهم كيساوي صفر. يعني غادي تعطيني اكس اكسبونونسيال موان اكس كتساوي صفر او بيان جوج ناقص اكس كتساوي صفر. نرجع عاوتاني للسطر اللي تحت منه ونخدم عاوتاني على كل وحده. اكس في اكسبونونسيال موان اكس كتساوي صفر. اش كنعرفوا على اكسبونونسيال ديال اي حاجه؟ ديما موجب قطعا ما يمكنش هو يساوي صفر. يعني شكون اللي غيساوي فيهم صفر؟ هو اكس. دونك اكس هو اللي كيسوا زيرو. و هنا شنو غتعطينا؟ غتعطينا اكس كيسوا جوج. دونك ها حنا لقينا لي كونديدا. دونك نسموهم حنايا اكس 1 هو زيرو اكس 2 هو جوج وهادو هما لي كونديدا اللي عندي. من بعد خصني نديتيرميني لا ناتور ديالهم واش سو سون دي ماكسيموم او بيان دي مينيموم. شنو غادي ندير؟ خصني نحسب المشتقه الثانيه. الو غادي نجي هنايا وغادي ندير ثانيا لا ناتور دي كونديدا. Alors, la nature des candidats كنخدموها بلا ديريفي سكوند يعني لا ديريفي ديال لا بروميير ديريفي. لا بروميير ديريفي نقدروا ناخذوا هذه ولا نقدروا ناخذوا هذه. من الاحسن كتاخذ هذيك اللي معمله باش تسهل عليك الحساب. الوغ هنايا اف سكوند دو اكس كتساوي البريم ديال شكون؟ ديال اكس اكسبونونسيال موان اكس عامل جوج ناقص اكس
اللي كتساوي دونك حتى هذه غنديروا فيها اف في، يعني البريم د هذه في هذه، البريم ديال اكس اكسبونونسيال موان اكس شحال غادي يكون؟ حتى هو وسط منه اف في. دونك هنايا عافاكم بشويه عليكم في الحساب باش تفيريفيو. دونك غتعطيني المشتقه ديال هذه في هذه اللي هي اكسبونونسيال موان اكس زائد مع هذا الناقص هذا غتولي ناقص اكس اكسبونونسيال موان اكس. هذا الشيء كامل هذه دابا هي او في في، دونك او بريم في في اللي هي جوج ناقص اكس زائد المشتقه ديال هذه فهذه. المشتقه ديال جوج ناقص اكس راه هي ناقص مع هذا الزائد كتولي ناقص، دونك ناقص هذه اكس اكسبونونسيال موان اكس. مزيان. دابا هذه هي لا ديريفي سكوند. الا بغينا نعوضوا، الا بغينا بليتو نعملوا، عاد هو الاول نعوضوا نقدروا نعملوا. دونك هنايا الا جينا نعملوا شنو غتعطينا؟ غتعطينا هنايا اكسبونونسيال موان اكس عامل لواحد ناقص اكس عامل لجوج ناقص اكس ناقص اكس اكسبونونسيال موان اكس. ابخي شنو غادي تعطينا هنايا؟ الا جينا نعملوا اكثر مثلا نعملوا بالاكسبونونسيال هنا، دونك غتعطيني، دونك بالاحسن بلا ما نعمل باش نخلي السطر فين غادي نعوض. الوغ دابا نجيو نعوضوا بوغ اكس 1 بوغ، دونك هنايا بوغ اكس 1 كيساوي شحال لقينا فيه؟ لقينا فيه زيرو. ديريكتومون اف سكوند ديال زيرو شحال غتعطيني؟ اف سكوند ديال زيرو ها هي اف سكوند عوضوا ليا بزيرو، غتعطيني واحد ناقص زيرو، جوج ناقص زيرو، دونك هنا واحد وهنايا جوج، واحد في جوج هي جوج، اكسبونونسيال زيرو خلاص راه واحد، يعني كامل هادشي كيعطيني جوج، ناقص صفر في شي حاجه دونك كتعطيني جوج. نتوما عاودوا هذا الحساب من بعد مني فيريفيو لا نكونوا درنا شي خطا. الوغ حنا دابا حسبنا اف سكوند ديال اكس زيرو ديال زيرو بلوتو، لقينا شي حاجه اللي موجبه كبر من صفر موجبه. دونك هنايا هاد اكس 1 واش نو بريزون ان ماكسيموم بيان ان مينيموم؟ دونك فاش كتلقى موجبه كيعطيني ان مينيموم. ديريكتومون غادي نحط هنايا سهم وغادي نكتب اكس 1 اللي هو زيرو il nous présente un minimum. دابا ندوز للثاني، يعني بوغ اسبيرون تكون كتبان لكم هاد لابارتي ديال الطابلو اكس 2 اللي هو شنو لقينا في اكس 2؟ لقينا فيه جوج. غادي نمشي نعوض اف سكوند بجوج اللي غادي تعطيني اف سكوند بجوج. اللي عوضنا شنو تعطينا؟ شوفوا معايا، ريماركي بيان كو هنا الا عوضت بجوج غتلقى جوج ناقص جوج اللي هي صفر. صفر في هذا الشيء كامل كيعطيني صفر. شنو غادي تبقى هنايا؟ غتبقى ناقص جوج في الاكسبونونسيال ديال موان جوج. فهمنا؟ الوغ هنا ملي غادي نجي نحسب القيمه ديال هذا باش نعرفوا موجب ولا سالب ما نحتاجش نديرو في كالكولاتريس، نقدر نحكم عليه ديريكتومون. ليكسبونونسيال ديال شي حاجه ديما موجب، يعني الا ضربتيه في ناقص جوج راه كيولي سالب، يعني هذا الريزولتا اللي لقينا راه سالب. طالما لقيت ان ريزولتا نيجاتيف دونك هنايا واش هاد ليكستريموم الثاني واش هو ان ماكسيموم بيان ان مينيموم؟ الريزولتا نيجاتيف دونك سي ان ماكسيموم، ديما غادا بالعكس. الوغ غادي نديرو هنايا اكس 2 اللي هو 2 لقينا فيه ان ماكسيموم. نتمنى تكون الفكره واضحه والطريقه باينه ديال كيفاش كنحدوا لي زيكستريموم. بيان سور غنخدموا هذا الشيء ان شاء الله اكثر في لي زيكزامان اللي غنخدم معكم ان شاء الله اون لايف في البروفيل ديالي فيسبوك. من هنا لتما نخليكم في راحه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.